سنبالك شفية الحسنية تمغربية السادة غوكادير يتمزيزيل تكيني دامن غدراني قمامنا تمسدوس تغم كان ثوتان ميدني يضنين أو تسن ساتيلي تسنان تويزيد ثوري تنفقانت انتكين تغاوسيدي السوهمان اللي سنجم الأرواح ثوت نيموضان اللي تحتجن وقارد الحسين مازيلتنا حواد عبد اللطيف بالمداح. أمو السويد انتي كيني دامن تسكلك شفية الحسنية المغربية إيغاختوريوين نوافولكي أمو السوغ دروني مستقرن ويدي لنا خدمة قراوتا إلينغيس ولا ويدي لنا غبرة الزيكزني ليفت ميورتادا انتي كي من مشكادة سلاوانا كا من نظمنا واحد الحملة ديال التبرع بالدم، هو عمل إنساني وقبل يكون خيري، وكنشكر جميع القادة والأفراد ديال الكشفية الحسنية المغربية فرع أكادير اللي سهروا وكان على هذا العمل الخيري. التبرع بالدم قايت الحاج تيفولكين تنقات الحياة ميدنا اللي مريضين دارت ساعات ميد تا دارت بدلتي دم منك دوانا دارت عاود تجديني دم منك. قطرة الدم راها حياة انسان تساوي حياة انسان، وفي هذه البديره حنا كنتمناو نزيدوا الامام اكثر من هذه، وما غاديش تكون هذه اول مرة. البارح حنا كنتمناو نديرو دائما ثلاثة الخطرات في العام. غيني دم اللي تغوسا يستوهمانا مي كوت وتيكنسن سلاوانا كا غدار واد سرسني غوسانا زون دمضون يضن يريت نادي لينا اغتمنس. العملية ناجحة 100%، يعني الشباب كلهم ساهموا بالعملية ديال التبرع، والعملية راه باقا مستمرة حتى ان شاء الله حتى الثالثة زوالا. وكما كتعرفوا المركز الجهوي لتحقن الدم اكادير ما يمكنلوش يوفر الدم بوحدو الا ما كانش المجتمع المدني حتى هما كيساهموا في هذه العملية. غصاد يمقرن غدار سيدي ربي تبارك وتعالى لنهوض التبرع بالدم لانقاذ باش تنقذ العدد المرضى ديال العدد المحتاجين. نتمنى جميع الجمعيات الاهلية والخيريه باش نكرن سمسن العملات باش نقنويا ديالني. تسوريفتاد تيغات ماكراوتاد تيغاتين واتيكس لوناكا اللي اختياخ توريوين تينا فغانين اللي زدين تزودرت نوفغانا تيغات ختميورين اللي سيخ السكريات اديكيس نتيوسا افاد دامنا ابدايلين غوامسن. انزري سنغميس نومادا لندوس بوركينا فاسو.